السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوان، هذا هو الدرس رقم 1 في الموديول نيميرو 1 اللي هو لانستالاسيون دو شونتي. اليوم غادي نهضروا على لانستالاسيون شونتي. كما كتعرفوا ملي واحد لونتربريز كتاخد بروجي، اول حاجه كتبدا به سي لانستالاسيون دو شونتي. كما كنعرفوا اكوتي ديال البروجي كدير واحد لانستالاسيون، واحد الكلوتور داير بواحد لا زون، وكتحط تماك كتبني لا باز في ولا لا سيتي كما كنقولوا ديال فاش كيكونوا الخدامه و لي بيرسون، وكدير تماك الاداره لا ديريكسيون لي بيرو دو كونترول توبوغرافيك كونترول دو لابوراتوار اكسيتيرا. كاين بزاف ديال الحوايج، بيرو ديال شاف شونطي كونديكتور طرافو. هذا كلشي كيتسمى لانستالاسيون دو شونطي. لي كليغاج كدير تماك، لاسيليسمون، لي ريزو ديال تقدر دير ديال التليفون. المهم بزاف ديال الامور كدار في هاد لانستالاسيون في هاد لازون هادي. هادشي كيتسمى لانستالاسيون دو شونطي. ولكن حنايا غادي نهضروا ان شاء الله على لانستالاسيون دو شونطي كوم ان موديول فيه بزاف ديال الحوايج. دابا اون فا كومونسي بار لي انترفونون دون لاكت دو كونستروير. شنو هما المتدخلين؟ هذا العنوان اش كيقول؟ شنو هما المتدخلين الرئيسيين في واحد البناء ديال في واحد فعل ديال البناء، في واحد لوفراج غيدار واحد لوفراج باش يكون ناجح. شنو هما لي زانترفونون اللي كيدخلوا تماك؟ الوغ قال لك pendant le déroulement de l'acte de construire sur un chantier, on peut trouver plusieurs participants. Bien sûr كنلقاو بزاف ديال les participants qui doivent collaborer pour réaliser en bonnes conditions cet ouvrage. De ce point de vue, les principales الرئيسيين اللي خصكم تعرفوا ديال les intervenants ont été sont maître d'ouvrage, maître d'œuvre ou bien maîtresse d'œuvre, bureau d'études techniques, bureau de contrôle, l'entrepreneur. كاينين 5 هادو ضروري الستاجير اللي غادي يبدا الخدمه يعرف هاد 5. الاول c'est le maître d'ouvrage. Définition: un maître de l'ouvrage est une personne physique ou morale. يعني تقدر يكون personne physique، واحد السيد عنده الفلوس ديالو وبغى يبني شي عماره ولا شي اوتيل ولا شي ستاسيون، ولا مغال واحد بحال ماشي شخص واحد، وكاله مثلا باريزوبل واحد الوكاله، ولا فهمتي بحال العمران، بحال التجهيز، بحال فهمتي. هذا هو personne morale pour le compte de qui les travaux ou les ouvrages sont exécutés. لانه هاد لي زوفراج غادي سو سون اكزيكوتيف لو كونت ديالو، يعني هو اللي غادي يمول، هو اللي غادي يكون البروجي في التالي تابع ليه ديفينيتيفمون ديالو. غنهضروا من الناحيه القانونيه. كيقول لك دو بوين دو في جيريديك لو ميتر دوفراج بوتيتر تقدر يكون اونتيتي بوبليك ولا اونتيتي بارتيكولير. ملي غادي نقول لونتيتي بوبليك سيتادير غادي يكون بحال l'État, il s'agit d'État, الدولة, l'administration ou la collectivité. أما l'entité particulière غادي يكون، et dans ce cas on trouve promoteur, constructeur, investisseur. واحد كيبني عمارات وكيستافد فيهم، هذا حتى هو راه ميتر دوفراج، ولكن ماشي اونتيتي بوبليك. واحد عنده الفلوس ديالو كيبني واحد المجموعه ديال العمارات يسميها السميه وكيدير فيه الانفستيسمون ديالو، ولا واحد اخر كيبني وكيبيع. هذه لونتيتي بارتيكولير. دون تو لي كا ان ميتر دوفراج في جميع الحالات لو ميتر دوفراج لي رول سويفون عنده الادوار ديالو سور شونطي، وهما établir précisément des besoins de construction, organiser toutes les opérations d'investissement. établir précisément هو اللي كيصاوب بالتدقيق الحاجيات ديال البني ديال هذاك الكونستركسيون، وهو اللي كينظم جميع العمليات ديال الانفستيسمون من لو بروجي. هو سي لوي كي شوازي لو ميتر دوفر اي لو بيرو ديتود
هو اللي كيختار ميتر دوفر اللي غادي يجيري ليه البروجي، وهو اللي كيختار بيرو ديتود اللي غيدير ليه ليتود ديال البروجي ديالو، وهو اللي كياسيغي سي لوي كي اسيغي لو سويفي اي كونترول دي طرافو، هو اللي كيضمن السويفي والكونترول ديال لي طرافو، وهو اللي كيفينونسي كيمول لي طرافو رياليزي. دونك هذا هو لو ميتر دوفراج. غادي نمشيو لو ميتر دوفر. ميتر دوفر حتى هو كما قلنا بوتيتر ميتر دوفر اون بيرسون فيزيك ولا مورال، هذه شرحناها بحال ميتر دوفراج في الكينونه ديالو. pour sa compétence il est chargé par le maître d'ouvrage. راه مشارجي من الميتر دوفراج، يعني سيتادير لو ميتر دوفراج هو اللي كيعطي هذيك المهمه باش يديرها دو ديجي باش غيدير دو ديريجي ليكزيكسيون دو مارشي، هو اللي كيديريجي ليكزيكسيون دو مارشي اي بروبوزي لا ريسيبسيون، كيبروبوزي لا ريسيبسيون انسي كو لو ريغلومون دي طرافو. اشنا هو لا ريسيبسيون الاخوان؟ ملي كتسمع لا ريسيبسيون كنهضر مع الناس المبتدئين ديال رزوق. لا ريسيبسيون هو ملي كنكملوا واحد لوفراج كنساليو معاه كنمشيو كنديروا واحد لا ريسيبسيون ديالو، بحال كونترول، بحال فيريفي سولون لي بلان ديكزيكسيون، واش هذاك لوفراج بيان من طبيعه الحال، واش داك لوفراج تصاوب على حساب، واش محترم لي زيكزيجونس اللي كاينين في كايد شارج، واش محترم لي بلان، واش تصاوب على حساب لي بلان اللي عندنا ولا لا. سي اوكي سي كونفورم، كيعطي لا كونفورميتي، ماشي داكشي هو هذاك كيقول ليه نون كونفورم، ما كيعطيش لا كونفورميتي ديال لوفراج ديال الاكزيكسيون، ماشي بون اكزيكسيون. اي دون سو كا دو بوين دو في كما قلنا من الناحيه القانونيه ميتر دوفر حتى هو تقدر يكون بيبليك ولا بارتيكولير. في الحاله ديال البيبليك تقدر يكون بحال دي او ديريكسيون ديبارتمون ديكيبمون، واحد ديبارتمون يعني راه هذا بيبليك، ولكن يقدر يشد يجي لواحد البروجي ديال مثلا ديال ليطا، فهمتي؟ كيبقى ميتر دوفر غير كيجي ليه هو و ديال ميتر دوفراج ديريكسيون ديبارتمون داغريكولتور، ولا يكون لونتيتي بارتيكولير بحال لارشيتيكت، بحال لونتربرونور، بحال بيرو ديتيد. مثلا ميتر دوفر تقدر يكون واحد البيرو غادي يجيبو ميتر دوفراج وغادي يحطو يجيري ليه يديريجي ليه لي طرافو، بحال شي ارشيتيكت كنسمعوا قال لك بيرو مثلا بيرو اكس بيرو ايغريك كيجي كيحطو ميتر دوفراج، دونك هذا ميتر دوفر. دونك لي برينسيبال ديالو لي برينسيبال طاش d'un maître d'œuvre c'est quoi sont les suivants. شنو هما لي طاش ديالو؟ s'assurer la faisabilité de l'opération, concevoir, décrire, évaluer les ouvrages, établir la dispositif réglementaire, préparer les marches, consulter les entreprises, diriger les travaux, contrôler la conformité de l'ouvrage avec le projet, superviser les versements d'acompte aux l'entreprise. كيدير مجموعه بزاف ديال الحوايج، هو اللي كيدوز سوبرفيزي لي فيرسمون، كيحط الفلوس في الكونط ديال لونتربريز على حساب لاطاشمون اللي دار، كيكونترولي لا كونفورميتي حتى هو واش اوكي ولا ماشي اوكي، ملي من بعد لونتربريز كتصاوب شي اوفراج كيقول ليه وي او نو، كيسويفي لي زوفراج selon les plans d'exécution، كيخليك باش تحترم لي بلان ديكزيكسيون، كيديريجي لي طرافو، كونسولتي لي زونتربريز، كيبريباري لي مارش. بون سي سا دون لا براتيك دابري لا مانيير دورغانيزي، بلا ما نكثروا بزاف ديال الهضره. هذا هو لو ميتر دوفر. غادي نمشيو ديريكت بيرو ديتيد تكنيك. علاش؟ حيت نحاولوا نختصروا، حيت الواحد اللي بغى تعمق في هذا الشيء راه غادي يمشي يقرا حاجه بحاجه ويشرح حاجه بحاجه. Bureau d'études techniques, la définition: un bureau d'études est un organisme indépendant au service interne d'une entreprise. Bureau d'études techniques هو واحد المنظومه
مستقله ما تابعش السيرفيس ديال لونتربريز كما كنقولوا ديال الشركه اللي شاده البروجي. chargé d'étudier sur le plan technique الدور ديالو كيدير l'étude les plans techniques le projet du maître d'œuvre afin de garantir la résistance et la stabilité. Chargé d'étudier sur le plan technique le projet du maître d'œuvre. maître d'œuvre كيجيبو maître d'œuvre كيدير les plans d'exécution. هو غير كيدير لي بلون ديكزيكسيون ما شغلوش شي حاجه اخرى، ولكن هذوك لي بلون ديكزيكسيون اللي دار خصو يضمن لينا لا ريزيستونس اي لا ستابيليتي ديال لوغاج، ما يتحركش لوغاز تكون لا طاسمون ولا شي حاجه هو كيتحمل المسؤوليه. ainsi que le bon fonctionnement des équipements techniques. Bon, par rapport de sa spécialisation, un bureau technique d'études peut être de béton armé ou de la thermique ou de l'électricité ou de charpente, etc. À la la spécialité ديالو. Donc, غادي نمشيو les principales attributions d'un bureau d'études techniques sont كاين rédiger des rapports كيدير les rapports d'études techniques géotechnique acoustique etc hydraulique avant de commencement des travaux. هادشي كيديرو قبل ما تبدا الخدمه. établir toutes les notes de calcul كيدير les notes de calcul nécessaires dimensionnement ديال لي بوتر ديال لي بورطو هو اللي كيدير هاد ليتود قبل ما تبدا الخدمه قبل ما يتشد كاع البروجي كيوجد كلشي. بون غادي نمشي للبيرو دو كونترول. بيرو دو كونترول حتى هو est un organisme واحد المنظومه choisi et rémunéré par le maître d'ouvrage كيختاروا ميتر دوفراج كيعطيه البروجي ديالو كيعطيه البروجي qui prend en charge le projet pour assurer la sécurité des biens et des personnes. كياخذ البروجي qui prend en charge le projet pour assurer كيضمن لنا يعني la sécurité des biens et des personnes. في الاخر كيسويفي كيكونترولي حتى هو معاهم البروجي وكيضمن لا سيكوريتي ديالو etc. L'organisme de contrôle peut être un bureau de contrôle autorisé comme Verita, Socotic, etc. Donc, ce sont des exemples. Ou bien même une personne physique agréée pour remplir la mission de contrôleur technique. تقدر يكون شي انجينيور عنده التجربه ديالو كيبقى حتى هو بيرسون فيزيك واحد انجينيور كيتحسب بحال سوتريتون عند ميتر دوفراج بحال وكيدير الكونترول حتى هو. دونك مزيان les principales tâches qui doivent être exécutées sont qu'un garantir sur le plan technique la bonne exécution كيعطينا لا garantie على sur le plan technique باش يداروا في la bonne exécution qui assurer le contrôle qui demande لنا le contrôle des travaux pendant leur réalisation c'est-à-dire en cours d'exécution هو celui qui assure le contrôle des travaux. Aussi effectuer tous les essais et les mesures de contrôle هو كيدير جميع les essais تجارب et القياسات mesures ديال contrôle. rédiger les procès verbaux correspondants وما كيكون شي بروبليم مثلا الشركه لونتربريز كيوقفوا على شي بروبليم ما كاينش ما مذكورش هو اللي كيتدخل وكيريديجي هذاك تقدر لي بروسي فيربو كوريسبوندون. l'entrepreneur باينه définition. Un entrepreneur est une personne physique ou la morale qui a la charge de réaliser les travaux ou les ouvrages aux conditions définies dans les pièces du marché. باينه واحد l'entreprise ولا l'entrepreneur هو اللي كيدير l'exécution هو اللي كيشد البروجي عنده لي ماتيريال ديالو عنده كلشي وكيبني البروجي. دونك هادشي اللي كاين حتى هو كاين فيه بزاف مثل les principales tâches d'un entrepreneur sont étudier le projet du point de vue du côté prêt
فيريفي لا فونوميتري، كيدير الميتري ديالو، كيدير ليستيماسيون ديالي ليستيماسيون ديالو، كيدير بزاف ديال الحوايج. اورغانيزي لو شونتي، établir devis quantitatif estimatif prévisionnel، كاين بزاف. كوموندي لي ماتيريو نيسيسير، كاع داكشي ديالو لداخل كيتكلف به.